جدك يلينا صنع طيارة، صدق عبسي يلينا من اهل العمارة، صدق جدك يلينا صنع طيارة، صدق عبسي يلينا من اهل العمارة. يا عدنان ويا عدنان لينا بشاربك والله، يا عدنان لينا بشاربك والله، يا عدنان لينا بشاربك والله، يا عدنان لينا بشاربك والله. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. وعليكم السلام. رحم الله والديه من قرأ سورة الفاتحة. مساكم الله بالخير. مساكم الله بالخير. الله بخير. الله بخير. الله بخير. أقول لك شو محنبط بهالهدوم 24 ساعة، شمالك ما مصدق روحك صرت ضابط، ولك ضحكت علينا الوادي. شاودا طلع لنا الوحش هسه، اقعد اقاتل لو ابدل هدومي. شو لك بهالسالفه يا اخوي يا عبسي؟ اقول لك شو كوجي مو وياك، شنو مجاز نازل اهله؟ لا والله طلع له ايفاد بالمريخ، فد اسبوعين ويرجع. الله ربك يا كوجي، بالمريخ ابن فطيم هذا تلقاه يطلب لجوء هناك ويقعد، بعد من كل عقلك يرجع. وفوقها المريخ متروس عراقيين، واللجوء عندهم كل زين، شي رجعه بعد. لا يا معود، هو هنا مستفاد، هسه تشوف اذا ما رجع. عمي من كل عقلك يرجع. مستفاد؟ ما تقليش مستفاد، شو يومية وحش وانذار جيم وفيقة كلش حاد سنونه والنوب هالمفخفخات. يا معود ما هو عيشت على هالسوالف. ها شلون بالله عشت على هالسوالف؟ خويا تدري تجهيز الصواريخ للارض كلها العقود لازم ثابتة، تدري الصاروخ الواحد ببيش، انت هم غشيم يا عبسي. انا اخوك. بعدين بشرفك هل بتفرد حلقة شفت لك الصاروخ مال كوجي كتلة وحش؟ الله وكيلك كل شي ماكو، ساتر علينا جرندايزر، هو بس قادر على يوفو. يا يوفو الكم الله، اقول لك هو صدق يريد يرشح للبرلمان؟ والله يا اخويا هي بعد ما تنعرف، لا تدوخ بيها يا اخويا لا تدوخ. شلونك عبسي؟ هلا اخوي زوريلي شلونك؟ والله على شوفة عينك، قعدنا وقاعدين ببيوتنا، النوب الدنيا خربت يا اخويا. خير ابو خلف. يا معود قبل وين وهسه وين؟ ظل بالي يا معود ايش صاير؟ اخويا قبل كل اسبوع تطلع حلقة شاعين قلب العالم، وهالفريخات انتظرنا من اسبوع لاسبوع. بشرفك شقد ناس موتت قبل لا بشار القومة. خويا ذاك وقت وهذا وقت، هسه قنوات فضائية وكرتون 24 ساعة، وينك انت يا معود بعدك بزمن العصبلي؟ النوب هالزعاطيط بوكيمون وسبونج بوب دق شغل يلعبون بالفلوس لعب، خما مثلنا كنا بطرق الراتب. اقول لك صدق قل لي تقاعدك ما زيدوه. عم شي زيدوه، قضينا عمرنا خدمة بهالجيش، ماكو معركة ما شاركنا بيها، وتاليتها فلوس عملية اروح للهند اصلح عيني العورة ما عندي. عورة العمريدي. خويا انت غشيم من اهل الله، ذاك جامبو الجبار هل راح على حساب المجلس البلدي للهند وزرع شعر وصار لك خنافس، هسه اذا تشوفه ما تعرفه. بسوي لك طلب مال متضررين من نظام فيقا الكبير، وشو هي كلها كلاوات صدق كذب. خلف الله عليك عبسي، تالي شيبات تريدنا بديني للحرام؟ استغفر الله. هاك خويا اقرأ الفاتحة. في امان الله. يا ابو قحطان، ابنك الصغير شلونه؟ والله يا عبسي جهل الوقت بس عذاب عذاب، يوميا طالعين لنا بشغله جديدة. هالشمال فوق الركض على هالعيشه بهالزلق. ايه والله كنا بالجزيرة مرتاحين، اني وياك ولينا نضحك على نامق الخبل. والله ايام. اقول لك صدق، هو مو بكالوريا هالسنة، ايش طلع؟ خويا هذا كل حظ ما بي، هو ساقط ويريد يروح طب. هاي شلون رامة؟ هاي حتى ساسوكي ما يقدر لها. والله يقولون طب اوكرانيا يقبل معدل 39، وجاي امشي له بهالمعامله. كان ليش ما تودي لي الهند؟ دراسة احسن وارخص. هو يا وداق رجل الا اوكرانيا، بس اسمع الهند يتعارض. خويا ابنك ما رايح لاوكرانيا يدور طب، الوليد يدور وجوه. شلون يعني؟ جاب وياهم حقه، اوكرانيا وهالوجوه الحلوة وهالحتيت الصاكه ما تتقارن ويا الهند يا اخوي. يقول لك انا مقضيها بنص الحيايه والسلابيح، هم هيجي طب ما ينرد. ايه اقبض يا عدنان، لا قيم الرقاع من ديرة دبش. اقول لك شو جنبو الجبار ماكو هالايام، لا يمر لا يسأل، كلش صاير قطعي. يا معود هذا ما صار عضو مجلس بلدي، قام ما ينشاف قبل مزعبل 24 ساعة، والنوم كلش مصدق بنفسه. هذا لو صاير بالبرلمان بعد قاع ما تشيله. اي ترى هو من قبل وخيبي. النوم بس تحكي اقول لك انا منتخب. شنو منتخب مال طوبة؟ هسه لو ماكل هالزعاطيط اللي صوتت له. لا تحجينا يا ساسوكي يا اخوي، كم من يباوع علينا غير هالفريخات؟ الله يرحم معلمي، لو ما وصاني بيه كان منو عرفه هسه؟ كان تلقاه زوبل بالحدايق. ايه بس وقت. اقول لك صدق، ليش ما تطقه باون بزرون مالتك وقلبه سهليه؟ ايش مالك يا حظي؟ لا اخويا مو بيناتنا زاد وملح، ما ترهم. اون بزرون. اي يبقى بس على تتنوله، هاي الانبزرون تفذك فلاكه وانت تسويها بس على الجداير. اي ما لص كون. ولك عبسي لا تتجاوز، احترم نفسك. ولك هم عاجبتك روحك وانت شنك عقروقه. هاك هاي قراية فاتحة، انا وقاع السنادة، سجلها مو تلغفها بجيبك. يا عدنان ويا عدنان لينا بشاربك والله، يا عدنان لينا بشاربك والله، يا عدنان.